طيب عشان نستفيد بالوقت ده خاصة ان ضيفي هو زي ما قلت لكم من الصحفيين المميزين جدا في البحث عن المعلومة والخبر وتدقيقها دائما، صديقي العزيز محمد القاضي بيشرفنا في حلقتنا النهارده. اهلا بحضرتك يا استاذ محمد. اهلا بيك يا استاذ. اهلا بيك. اهلا بحضرتك يا كابتن محمد. وبسرعه كده نتكلم عن اخر المستجدات في العديد من القضايا والموضوعات الرياضيه. نبدا بازمه مؤمن زكريا، الجديد فيها ايه؟ بص، هو كان في امبارح اجتماع مجلس اداره اتحاد كوره، كان المفروض تطلع عقوبه مؤمن زكريا، لان المفروض ان الزمالك مقدم ورقه والنادي الاهلي مقدم ورقه في ازمه مؤمن، فالمفروض كان يطلع القرار، لكن احنا كلنا فوجئنا بتاجيل القرار لحد يوم الاربعاء، وديت يعني ديت حاجه مش مظبوطه من مجلس اداره اتحاد الكوره. مجلس اداره اتحاد الكوره خد بريك، طلع عقوبه وخد بريك. العقوبه دي كانت المفروض تطلع لوسائل الاعلام كلها وكل الناس تتكلم عليها، وحتى بالسلب او بالايجاب يتم تناولها بالشكل المنطقي. العقوبه كانت ايقاف 4 شهور و20% وغرامه 20% من عقده الجديد مع النادي الاهلي. يعني لو مؤمن بياخد 2 مليون يبقى تقدر تحسب ال 20% من ال 2 مليون جنيه دول مثلا من النادي الاهلي، فتروح خزينه اتحاد الكره وايقاف 4 شهور. لكن مجلس الاداره بعد ما خد العقوبه رجعوا، حصلت تليفونات ومشاورات بينهم وبين وقالوا انبي بعت حاجه فيها كلام على موضوع اصل هي ازمه مؤمن زكريا مش ما بين الاهلي والزمالك، هي ما بين الزمالك وانبي، عشان يبقى الموضوع. وهو الزمالك استفاد من مؤمن ان هو قعد 18 شهر معاه بدون اي مقابل مادي. النادي الانبي ما خدش من وراه اي فلوس خالص طول فتره الاعاره. فاحنا فوجئنا امبارح ان مجلس اداره اتحاد الكوره حصل شويه تليفونات في البريك اللي خدوه. البريك ده طول شويه، قعد نص ساعه، رجعوا مجلس اداره اتحاد الكوره اختلف مع بعضه، وصلت لحد الخناق. خناق؟ مش خناق بالايد، يعني خناق. لا يعني مشادات كلاميه، مشادات كلاميه رهيبه، مش كبيره ومش صغيره، علشان خاطر دول المفروض دي المنظومه الكبيره الموجوده اللي بتدير الرياضه في مصر. كان ما بين مين ومين هذه المشادات؟ بص، هو مجلس اداره اتحاد الكوره فريقين، فريق معاه الاستاذ جمال علام وفريق معاه كابتن حسن فريد ومعاه مجموعه الاعلاميين، اذا كان في الاستاذ سيف زاهر، اذا كان في كابتن خالد لطيف، دول رافضين مبدا العقوبه. طبعا انا عايز اقول ان التليفونات حصلت ما بين كل اعضاء مجلس الاداره، وجه المهندس محمود الشامي وخلص الموضوع كله وقال لك ناجل ليوم الاربعاء. فمعنى التاجيل ليوم الاربعاء ممكن الموضوع يطول شويه. المفروض القضيه كل فريق موجود سواء الزمالك او الاهلي مقدم الورق بتاعه جوه اتحاد الكوره. هم قالوا يوم الاحد الموضوع هينتهي، المفروض امبارح كان الموضوع انتهى تماما وطلعت عقوبه اللاعب. لان اللاعب، انا هقول لك على حاجه صغيره بس يا استاذ حسام، دي مهمه جدا في موضوع مؤمن زكريا. مؤمن زكريا كذب على النادي الاهلي، ودي مشكله اللي عامله الازمه كلها جوه اتحاد الكوره. لان على فكره ان كان في عقوبه على علاء عبد الصادق وعقوبه على وائل جمعه، المفروض كان يتم اصدارها امبارح، ما طلعتش برضه. قالوا انه تم استدعاء كابتن علاء عبد الصادق ووائل جمعه. وائل جمعه يحقق معاه برضه. هو المشكله كلها ازاي بيقدر اتحاد الكوره يدي عقوبه بدون ما يحقق مع حد. خلي بالك، لان ديت انا ما ينفعش ان انا اعاقب حد جوه المنظومه الرياضيه من غير ما يتحقق معاه. هل فعلا كان في اتجاه للصلح وكان في يعني الزمالك والاهلي هيتقابلوا جوه اتحاد الكوره والكلام ده القصه دي ولا؟ هو المفروض كان يحصل الاسبوع اللي فات قاعده ما بين الحاج محمد عبد الوهاب والمستشار مرتضى منصور رئيس نادي الزمالك، وكان جوه اتحاد الكوره وكانت تتم المصالحه. حصل قاعده قبلها بالليل في مكتب مرتضى منصور في بيته في المهندسين، الحاج محمد عبد الوهاب ومعاه الدكتور مدحت العدل السيناريست الكاتب المعروف، وعشان يصفي الاجواء. وبعد كده بعد ما اتفقوا على كل حاجه جه النادي الاهلي قال لك لا، التصرف تصرف فردي من الحاج محمد عبد الوهاب، وقالوا علشان كده تصرفك الفردي ينم عن موقفك الشخصي، ملوش دعوه بموقف النادي الاهلي بشكل عام. وهي دي اللي عملت الازمه وخلت النادي الاهلي يعند. ما هو نادي الزمالك كان موافق على الصلح على فكره. اصل هو مشكله مؤمن زكريا مش مع الاهلي، مع انبي. مش عشان كده دلوقتي اداره النادي الاهلي عندت في الموضوع. انا عايز اقول لك بس في موضوع مؤمن زكريا ده، لان في تركه مهمه جدا في الموضوع دوت، ان مؤمن كده على النادي الاهلي قال لهم انا ما وقعتش في الزمالك قبل ما يوقع للاهلي. هو لو كان وقع للزمالك، يعني اعلن ان هو وقع للزمالك، كان الزمالك هيشتري من انبي. وده اللي كان بيعمله الزمالك، ان الزمالك كان مستني اخر وقت علشان خاطر يقدر يفاوض مؤمن زكريا ويقلل الفلوس مع انبي. لكن مؤمن زكريا باستعجاله والتوقيع للاهلي هو اللي عمل كده. عشان كده اداره الاهلي عندها مشكله كبيره جدا ان ازاي لعيب يخفى عليها معلومه مهمه زي ديت، لانه موقع على كل شيء، موقع على العقود وموقع على ورقه الرغبه. يعني وكان ناقص ان هو ياخد مقدم العقد، لان ما فيش لعيب بيوقع غير لما ياخد 25% من عقده، غير اقل من 25% ما بياخدش. وبياخدهم كاش كمان، اذا كان ممكن ياخدهم بالشيك يروح يصرفه في نفس اليوم او تتحول لحسابه في البنك. ففي كل الاحوال هو مؤمن غلط الغلطه ديت. عشان كده اداره النادي الاهلي عندها ازمه كبيره جدا، مجلس الاداره مع قطاع الكوره جوه النادي. انت ازاي لعيب، هو مؤمن زكريا احنا ما بنتكلمش عليه اذا كان لعيب كويس او وحش، هو يعني ده تقلق موقف علاء عبد الصادق جوه النادي. ما هو عشان كده انا بقول لحضرتك العقوبه كانت كبيره.
4 شهور، لكن الضغوط النادي الاهلي على اتحاد الكوره ودي ضغوط قويه جدا في جدا. ازمه هتبقى بين الزمالك وانبي حتى في موضوع اسلام عوض والفلوس والمستحقات. لا الفلوس اسلام عوض خلاص المستشار مرتضى قال ان هي عند ممدوح عباس، هم ياخدوها من عند ممدوح عباس، وده نفس اللي حصل. عايز اقول لك بس ان ممدوح عباس مورط النادي في فلوس كتير، مورط النادي في اجوجو. احنا دلوقتي العقوبه نزلت مثلا حوالي 7 صحيح، هو خد حكم محكمه دلوقتي، محكمه رياضيه. ده لسه ده هو لا انه يرجع في جلسه، خلاص هم قدموا الورق وفي النظر قضيه في الفيفا، كان في جلسه استماع في الفيفا اول امبارح، ودلوقتي بالظبط يوم الجمعه كان في جلسه الاستماع، وخلاص هيبقى يتحدد الحكم النهائي ليها 30 يناير. 30 يناير. بس انت دلوقتي يعني لو انا هقول وزير الرياضه هطلع من مؤمن اقول وزير الرياضه مطالب دلوقتي بحاجتين. هل هو لما يجي قضيه حل مجلس اداره اتحاد الكره اللي مجلس الدوله المفروض ياخد فيها قرار اللي هو 18 يناير 18 هل هينفذ حكم القضاء ولا لا؟ لان دلوقتي الوزير هو السلطه القضائيه الموجوده في مصر المخوله ان هي تنفذ اوامر القضاء. هو لازم نشوف اذا كان الوزير هيقدر ينفذ حكم دوت ولا لا، عشان خاطر الفيفا بترفض. يبقى لازم قدام اتحاد الكره انه يقدم استقاله، يعني ما هيحل مجلس اداره اتحاد الكره بعد ما يقدم الاستقاله. الحاجه الثانيه لو ممدوح عباس خد حكم، وده وارد ان هو لان القانون في صفه، لان هو رئيس نادي منتخب ومجلس اداره منتخب، تم حله بقرار الوزير طاهر ابو زيد، يبقى كده الوزير قدامه حلين مهمين جدا، ان هو هل هينفذ حكم القضاء ولا لا. خلي بالك احنا في الشق العادي اللي المفروض ان هو يحصل ان مجلس اداره اتحاد الكوره هيقدم استقاله. لكن دلوقتي احنا قدام الناس اللي مش عايز يحافظ على كرسيه او اللي بيحافظ. لا ويومين انتخابات يا بيه مجلس الشعب ومحدش فاضي. لا هو موجود دلوقتي في الصوره، لانه لو قدم استقاله وقعد ما حدش هينتخبه. ما هو خلي بالك ان في تطلعات لبعض اعضاء مجلس اداره اتحاد الكوره ان هم يكملوا في اماكنهم. بس انا مش عايز اطول في النقطه دي، وحتى في تربيطات انتخابيه لانه ممكن ينزلوا انتخابات اتحاد كوره تاني برضه، يعني هم مش كل الشخصيات اللي موجوده جوه اتحاد الكوره تصلح اصلا ان هي تبقى موجوده في المجلس الجاي، لان انت عارف لكن هينزلوا. ما هو اصلا لما يبقى في لجنه شؤون لعيبه وفي قرار والقانون واضح والقرار يتم تاجيله لمده 4 ايام او 3 ايام، يبقى في قصور هنا، في قصور وفي تدخلات عليا. عايز اقول لك ان فيها، عايز اقول لك بعض الايه، عايز اجيبها بمثل بلدي كده، ده عايز يراضي ده. فما ينفعش على حساب الكوره في مصر، لان طبطبه بتحصل. انا هقول لك في موضوع خالد قمر، ايقاف خالد قمر وايقاف معروف يوسف، والاثنين دول لعيبه مهمين في نادي الزمالك بالذات. يعني اذا كنا نتكلم على خالد قمر ده لاعب اساسي في فرقه نادي الزمالك. خالد قمر موقف الاهلي ضعيف. موقف انا هدي لحضرتك يعني حاجه مهمه جدا دلوقتي، ان وليد انور ده لاعب نادي الزمالك السابق ودلوقتي بيلعب في نادي السكه الحديد، ده صديق شخصي لخالد قمر، وكان موجود القعده مع محمد شيحه وكيل اللاعبين في فيله علاء عبد الصادق في التجمع. وكان الكابتن علاء خد بطاقه خالد قمر ويطلع يصورها. خلي بالك عشان دي الحاجه الوحيده اللي يقدر ينفذ بيها نادي الزمالك وما يتمش توقيع عقوبه على خالد قمر. ورقه الرغبه اللي وقع عليها وليد انور ده صاحب خالد سبقت لا وقع. خد يعني علاء عبد الصادق خد بطاقته طلع يصورها فوق في الدور الثاني في الفيلا، فنزل لقى موقع على الحاجه كلها، فقال له خد اهوت الحاجه، ده توقيع وليد انور، وده اللي هيستشهد بيه رئيس نادي الزمالك في قضيه في شكوى خالد قمر مع نادي الاهلي، لان خالد قمر موقع للنادي الاهلي. نفس الموضوع مع ايمن حفني، بس ايمن حفني بقى الموضوع ان اللي مضى ايمن حفني ما كانش الكابتن علاء عبد الصادق، اللي مضى المهندس عادل القيعي. المهندس عادل القيعي بيرتبط بالكلمه والكلمه واضحه، والمهندس عادل القيعي قال ان هو مش النادي الاهلي مش هيشكو ايمن حفني، مع ان انا شايف اللاعب المفيد لنادي الزمالك دلوقتي هو ايمن حفني. يعني يتم ايقافه ايمن حفني ومش خالد قمر، لان خالد قمر لحد دلوقتي ما انسجمش مع الزمالك. طب المدير الفني لنادي الزمالك هل هو فيرا؟ لا فيرا خلاص كده يعتبر بره الصوره. فيرا ممكن يمسك نادي ايراني اعتقد، يعني نادي ايراني بعد هو دلوقتي بيحلل في احدى القنوات الخاصه. قالوا انه مش مرتبط بعقد في التحليل رسمي، وده حتى اليوم السابع كاتب الخبر هنا اهو انه يعني مش مرتبط وانه ممكن يجي يدرب. لا هو الموضوع مش ان هو مرتبط بعقد او مش بعقد، هو هيروح يحلل في احدى الفضائيات في الجزيره. فالموضوع مش موضوع ان هو هيحلل ولا مش هيحلل، الموضوع ان هو له فلوس عند ممدوح عباس، له 105,000 يورو، له 3 شهور، له راتب 3 شهور ما خدهمش. هو مش عشان هو ما بياخدش فلوس. ما هو المشكله كلها ايام ممدوح عباس ما كان رئيس نادي الزمالك ان النادي ما كانش فيه فلوس، انما لما جه المجلس الحالي قدر يزود الموارد، فجاب سيوله وجاب كاش. له 3 شهور، هو عايز 3 شهور الاول. فيرا مش جاي مدير لا فيرا صعب جدا، اصل هو طيب. كل واحد ده محمد صلاح مستمر؟ لا محمد صلاح مش مستمر، لا مستمر مدرب عام. مدرب عام. طب مين هو ممكن يبقى في مدير فني الماني.
مدير فني الماني ممكن يجي يمسك الزمالك مدير فني الماني معين يعني؟ هو مبدئيا لا، هو لسه انا مش عندي معلومه مؤكده عشان ما اقدرش اقول حاجه، خواجه برضه. بس تم استبعاد البرازيليين، تم استبعاد البرتغاليين رئيس نادي الزمالك، لان دول هم اللي ورطوا النادي، دول هربوا من النادي، سواء جورفان فييرا اللي هو دوت هرب وساب الفرقه ومشي عشان الفلوس، باتشيكو برتغالي وساب برضه الفرقه، فخلاص فبطل. مباراه الزمالك في السعوديه مع الهلال، هل هيبقى فيها كلام عن باتشيكو؟ هل ممكن وفد النادي يتكلم مع مسؤولين كوره هناك؟ ده الزمالك كسب من ورا باتشيكو، يعني انا شايف ان اذا كان خساره الزمالك من مشيان باتشيكو خساره فنيه، لان انا شايف ان هو مدير فني كويس، لكن مفيش شرط جزائي. لا اصل هو اكبر محامي في مصر، يعني عايز اقول لك ان الراجل خد منه كمان 48,000 يورو ومشي، يعني خد منه مرتب شهر يناير مقدم ومشي هو، فالزمالك خد من وراه 4 شهور اللي خدهم من غير مقابل. لا خدهم من الشباب السعودي ادى شيك لنادي الزمالك، يعني الزمالك كسب من وراه بس خسر فنيا، لان المدير الفني ده على فكره عايز اقول البرتغاليين من اسرع المدربين الموجودين في الكوره بلغه الكوره، يعني المدربين فاهمين كوره كويس جدا، فالزمالك كان ماشي معاه كويس، دي المدرسه اللي تناسب. انا عايز اقول لك بس مبدئيا ان كان محقق يعني مراكز حلوه، اداره نادي الزمالك خلي بالكم يعني لا اداره نادي الزمالك استبعدت الاسبان كمان مش هيجيبوا اي مدير فني اسباني، لان الاسبان موجودين في مصر، اذا كان عندنا 2 مكيده مع النادي المصري وجاريدو مع النادي الاهلي، رغم ان انا شايف ان يعني ان جاريدو من افضل المدربين الموجودين في مصر، ولحد دلوقتي هو ماشي بخطه ثابته، بس الاداء الفني مكيده مدير الفني كويس، ومكيده عامل نتائج كويسه على عامل نتائج قبل كده حتى مع الاتحاد السكندري. فانا هو عصبي شويه وكان بيطرد على طول، عشان كده هم يا انجليزي يا المان اللي ممكن يجي يمسك، يا انجليزي المان، بس الانجليز سعرهم عالي شويه على نادي الزمالك، ونادي الزمالك محدد راتب شهري ما بين 45. الرجاله بتاعتنا عايزين ناس منظمه وعايزين نظام، معانا في مصر لا شويه ما ينفعوش معانا. هو على فكره يعني هو كان في كلام ان ممكن كابتن محمد صلاح يكمل ماتش القمه كمتقام باعمال مدير فني ويكمل لحد اخر السيزون، لكن بعد الاداء امبارح مع فرقه الاتحاد الكره رسي على مدير فني يا خواجه ولا لسه؟ هو ولا مستني افريقيا تخلص؟ لا مستنيين دعم الوزاره، كمان دعم وزاره الشباب في راتب المدير الفني الاجنبي، لان الحاجه الوحيده اللي هتقدر ان تخلي اتحاد الكره يجيب مدير فني اجنبي هو المرتب بتاعه، لان مش هيقدروا يكرروا موضوع مين مدير فني الاتحاد بقى؟ الاتحاد مدير فني الاتحاد لسه ما اعتقدش، اعتقد ان هو ممكن يبقى الدكتور محمود سعد، لان هو موافق بالراتب الشهري، لان الراتب الشهري شيء مهم جدا. خلي بالك بص الفلوس انا بكلمك ده كله فلوس، احنا بنتكلم في فلوس يعني ما اتكلمناش في حاجه، خلي بالك اي حاجه فنيه. هو المفروض ان الكابتن فاروق جعفر كان بياخد 50,000 جنيه كمدير فني لاتحاد الكوره، هم دلوقتي بيدوروا على واحد ب 25,000 جنيه، واعتقد ان هو الدكتور محمود سعد. كابتن طه اسماعيل مش مرشح؟ لا الكابتن طه اسماعيل مش عايز لا ده هو كان رقم واحد في الترشيحات، هو يستحق ده بصراحه، بس هو مش عايز، هو معتزل العمل الفني نفسه طبعا من الشخصيات الاكاديميه والرياضيه المهمه، وهو كمان كان رئيس قطاع ناشئين في نادي الزمالك، وكان مدير فني نادي الزمالك ومدرب عام نادي الزمالك، وخد بطولات مع النادي. زياره النهارده لوزير الشباب، المفروض في تصفيه الاجواء ما بين النادي الاهلي ونادي الزمالك. المهندس خالد عبد العزيز المفروض ان هو يجتمع مع مجلس اداره النادي الاهلي، وده اجتماع مفاجئ يعني تم الدعوه له النهارده الصبح، وهو تصفيه الاجواء ما بين الاهلي والزمالك علشان خاطر المرحله اللي جايه ما يبقاش فيها توتر، واعتقد ممكن على اساسها ممكن يتم سحب الشكاوى بين الناديين اللي موجوده في اتحاد الكوره. الدكتور المهندس خالد عبد العزيز بيصفي كمان الاجواء بين الرياضيين، نقاد الرياضيين ورئيس نادي الزمالك، المفروض هل فعلا ده المفروض كان في جلسه النهارده في نقابه الصحفيين النقابه وتم تاجيلها لان الوزير هو مرتبط بارتباطات ثانيه مش هيفضل قبل الساعه 12 قبل الساعه 2 الظهر، فتم التاجيل. ليه الوزير اتدخل في الحاجات دي وما اتدخلش في بعض المشاكل الثانيه، خاصه مشاكل اللجنه الاولمبيه وقال انا ماليش دعوه بيها؟ لا ما هو الموضوع دلوقتي الموضوع ما بين نقابه يعني مثلا الصحفيين، المشكله بتاعه رئيس اللجنه الاولمبيه و مين اللي كان في القصه؟ نائب رئيس نادي الصيد. لا ما بين عمرو السعيد ما بين عمرو السعيد وما بين، انا ماليش دعوه بيها. لا ما هو خلي بالك انت دلوقتي اللجنه الاولمبيه الدوليه المهندس المستشار خالد زين دلوقتي داخل في صدام مع الوزاره علشان خاطر قانون الرياضه الجديد. دلوقتي بند ال8 سنين في اتحادات خلاص قررت ان هي تطبق بند ال8 سنين خلاص، وعملت مشكله. ما فيش مشكله خلاص، اصل هو طالما القانون واضح في اللجنه الاولمبيه الدوليه انت لازم اللجنه الاولمبيه المصريه تطبقه، علشان كده الوزير لازم هو يبعد نفسه عن الموضوع ده. يعني وزير الشباب والرياضه النهارده هيروح نادي الزمالك كبدايه النادي الاهلي عفوا كبدايه للصلح، اللي خلاص الصلح ما بين الاهلي والزمالك، الصلح ما بين الاهلي والزمالك المفروض. يعني الخبر المفاجاه اللي تعتقد ان هو يعني شادد الناس دلوقتي بالنسبه لك؟ هو اللي هيفاجئ الناس كلها مستنيه عقوبه ايمن حفني، الناس مستنيه عقوبه مؤمن زكريا. بس دوت ما اعتقدش العقوبه هتكون كبيره، انا اعتقد ان العقوبه انا بقول لحضرتك كانت 4 شهور و20% خصم من عقده، اعتقد العقوبه هترسى على شهر. ايه الصفقه اللي هتبقى مفاجاه في احد النوادي المصريه؟ محمد زيدان اهلي؟
لا محمد زيدان اهلي صعب، بس ممكن تقول مقاولين العرب. مقاولين عرب. مقاولين العرب برضه. سيد معوض راجع يلعب كرة تاني؟ راجع يلعب كرة تاني اعتقد مع بتروجيت. حسن شحاته بيرجع لعيبه الاجيال اللي كانت معاه تاني. وانا اتكلمت مع المهندس محمد عادل فتحي المشرف على الكوره امبارح في نادي المقاولين، وسالته قلت له لو الكابتن حسن شحاته جاله تدريب المنتخب تاني لان ممكن يخش الصوره تاني، لان ما فيش فلوس نجيب فني اجنبي في اتحاد الكوره. قال ان هو جاهز ان هو يوديه في المنتخب في اي وقت، يسيب المنتخب. احساس ان حسن شحاته راجع المنتخب. انا بالتحركات لا هو مش لا صعب جدا يرجع المنتخب تاني. ده هو على فكره ناس كتيره بتتمنى الكابتن حسن شحاته يبقى موجود، بس انا بقول لك هو صعب جدا يبقى موجود في الفتره ديت. نشكرك جدا. شكرا استاذ محمد القاضي الناقد الرياضي على هذا التواجد معنا في صباح الخير. شكرا شرفتنا. شكرا لك. طيب يبقى احنا حاولنا يعني نجمع كده على قد ما نقدر المعلومات الجميله اللي بيقولها لنا زميلنا العزيز محمد القاضي، وحاولنا نتكلم في كره اليد ونتكلم كمان في كره القدم. سعيد جدا كنت معاك النهارده رانيا، ويا رب نكون قدمنا وجبه كده دسمه في معلومات النهارده في الساعتين اللي فاتوا. بشكر كل فريق العمل، بشكر حضراتكم للمتابعه، نشوفكم دايما في كل صباح وصباح الرياضه. الى اللقاء.